حطيت في الصحفه اللي باش نعجن فيها الخبز 700 غرام فرينه، باش نزيد عليهم مغرفه كبيرة خميره خبز فورية ومغرفه كبيرة سكر، والملح حطيته مع الفرينة من الاول، مغرفه صغيرة ملح. باش نزيد توا نفوح الخبز نتاعي بشوية سميد وبسباس، اختياري. 150 ملل حليب يكون دافي و150 ملل ماء يكون. وانا نعجن فيها باش نزيدها 4 مغارف كبار زيت زيتونة والا زيت نباتي والا زبدة. وتوا باش نخليها تتعجن مليح، ومن بعد نغطيها ونخليها تخمر. بعدين نحضروا الحشو. هذا الحشو نتاعنا حاضر. توا نتعداو ونشوف الخبز خمر كما تشوف، ومن بعد كل قطعة نلمها كما هكا في الوسط. حضرت لهنا نحط فيها القطعة بشوية كما تشوفوا، ديما نحط شوية زيت تحت العجين. نحط الحشو نتاعي ونكون حطيت الطاجين ولا القلاية اللي باش نطيب فيها تسخن على نار قوية، ومن بعد نهبطها النار متوسطة باش يطيبوا من الداخل بالقدا وما يجوش معجنين. ونسكرها بالطريقة هذيا مليح باش ما يخرجش الحشو من بعد. صح.